السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعي صفحة أثاث مستقبل علمة. كما راكم تشوفوا اليوم ورشة أثاث مستقبل علمة خمت على أصحاب المساحات الشاسعة. خدمنا لكم modèle géant، modèle عملاق كما راكم تشوفوا فيه، modèle classique. الطول تاعو مترتين وثمانين سنتيمتر، العرض تاعو 60 سنتيمتر، ارتفاع مترتين وثلاثين. الخدمة و la finition تاعها ما شاء الله، فيها 12 طاجيره، les étagères راهي فيها 12 طاجيره و deux tiroirs encastrés. الخدمة كما ولفناكم وكما عودناكم كامل bois rouge، خدمة صحيحه مفينيه متقونه متحوفه ما شاء الله. كما راكم تشوفوا في la chambre هذه خدمة تاعها ما شاء الله. les étagères كما قلنا لكم فيها 12 طاجيره، côté هذا فيه quatre étagères كما راكم تشوفوا، خدمة ونظافه ما شاء الله كي من داخل كي من برا. وال côté droite ثاني فيه quatre étagères كما راكم تشوفوا فيها، خدمة ونظافه ما شاء الله. côté milieu دوك افتح ال milieu فيها ثاني quatre étagères و deux tiroirs encastrés كما راكم تشوفوا فيها. طاجيره هنا تاع les ceintures، deux étagères تاع les ceintures، وهنا deux tiroirs encastrés كما راكم تشوفوا فيها. هذه فيما يخص la chambre تاعنا، هذه الطول تاعها قلت لكم مترتين وثمانين سنتيمتر، chambre عملاقة géant. نروحو دوكا للسرير تاعها. السرير تاعها كما راكم تشوفوا فيه ما شاء الله، الخدمة تاعو كامل bois rouge، ال carcasse تاعو كامل bois rouge كما راكم تشوفوا فيه. فيه صندوق خدمة نظيفة ما شاء الله، مخدوم بالصندوق السرير تاعو هذا كما راكم تشوفوا فيه. la finition كي من الداخل كي من برا، خدمة كامل bois rouge كامل حطب كما راكم تشوفوا فيه ما شاء الله. الظهر تاعو ثاني carcasse كامل bois rouge، خدمة مفينيه مصبوغه capitonnage bien fini ولا اروع. نروحو دوكا table de nuit. table de nuit تاعها ثاني كيما راكم تشوفوا فيها ما شاء الله. table de nuit ال carcasse تاعها كامل bois rouge، الخدمة و la finition ما شاء الله. فيها tiroir تاعها ثاني كبير ما شاء الله، tiroir تاع table de nuit هذا ما شاء الله كيما راكم تشوفوا فيه، خدمة ولا اروع. نروحو دوكا la coiffeuse. la coiffeuse تاعها جاية في style bureau، خدمة نظيفة متقونه متحوفه، فيها deux tiroirs وفيها deux portes ouvrants. خدمة la finition تاعها كيما راكم تشوفوا فيها ما شاء الله. les tiroirs تاعها كيما راكم تشوفوا فيها، خدمة ونظافه. ال miroir تاعها كيما راكم تشوفوا ثاني مخدوم ثاني بال quatre المريل خشين خلاص، خدمة مفينيه متقونه متحوفه، فيها deux motifs على ال côté droite وال côté gauche. في مستقبل علمة ديما الكرسي حاضر وال matelas وال sommier bois rouge هذو كامل. يبقى لكم النقل حسب البعد والتركيب مجاني. تحبوا تزورونا مرحبا بكم، مقر تاعنا حي الصبايحيه يوسف موسى، وزيارتكم تشرفنا في اي وقت، والسلام عليكم ورحمة الله.